يا كبير. تفضل اشرب كاسة شاي واسمعني. حاسس انك رح بتقول حلو ومالح سوا يعني. خذ قرار، انت زلمة مين؟ زلمة حالك ولا زلمة إيرسوي ولا زلمتي لإلي ولا زلمة أبي؟ شو فيها إذا رحنا وسمعنا كلمتين من والدك هالإنسان المبارك؟ بدك تعطيني قرار بالأخير. بالليل بتكونوا بالبار وبالنهار بتقعدوا عند أبي، ما بتزبط. طيب أنا شو بدي أعمل إذا نهاري بيكون بالطاقية وليلي بيكون بالسلاح؟ الهيئة أنت معصب من جماعتك وبدك تفش خلقك فيني. لا أنا ما بفش خلقي بحدا، ونحن ما بنلعب مع بعض، كل واحد بيحدد موقفه. طيب أنا رح فكر. فكر وبس تاخد قرارك تعال خبرني. لكان شايك مشروب. وهلا عن إذنك.